Alors le bilan de l'entreprise Mazi se présente ainsi le 31/12/2019. كيف ما سبقت وقلت لا بغينا غنمشيو اول حاجه ناخذو هو لاكتيف اموبيليزي، يعني منين ناخذوه خصنا لو مونطون نت، غنجمعو لي زيموبيلياسيون اون نون فالور بلس لي زيموبيلياسيون كوربوريل. هادشي اللي عنده 15000 درهم زائد 250000 درهم تعطيني 265000 درهم. وغادي نجي اسيدي في لابارتي ديال لي توتو كونطابل، غنمشي للبلاصه ديال في اللين ديال لي توتو كونطابل، غنمشي للبلاصه ديال لاكتيف موبيليزي ونكتب تما 265000 درهم. سي بون. من بعد غادي نمشيو نشوفو شنو خصنا لي ستوك. غنمشيو لو بيلان ونشوفو فين جاو لي ستوك. في لاكتيف سيركيلون كاينين ستوك. غنمشيو لو نيت شحال لو مونطون ديالهم 50000 درهم، اذا نرجع لي ستوك وغادي نكتب عاوتاني 50000 درهم. من بعد خصني نمشي نقلب على لي كريونس اي تي في بي. كريونس اي تي في بي تا هما في لاكتيف سيركيلون، هما كريونس كليون و تيتري فالور دو بلاسمون. غنمشي للنت اللي هما 25000 درهم زائد 12000 درهم، شحال كتعطيني 37000 درهم. وغادي نمشي نكتب 37000 درهم ديالي. غنتاكد ديما الحساب يكون مغيز باش كل الامور راني ليكيليبر هو كلشي. مازال نهضروا على هادشي من بعد. ومن بعد غادي نمشي نشوف عاوتاني خصني لي فالور ديسپونيبل ولا تريزوري، وغادي نمشي نقلب عليها في لو بيلون. هي تريزوري اكتيف بنك كيس، لو مونطون هو 8000 درهم. غادي نرجع بكل ثبات ونكتب 8000 درهم ديالي. دابا غادي ندوزو لي ريسورس. بالنسبه لي ريسورس عندنا لي كابيتو بروب ولي كابيتو بروب نعمسي. راه شنو قلنا داخل فيهم الكابيتال والريزيرف والريزولتا نت، غادي نجمعوهم كاملين ولو مونطون اللي غيعطينا هو 275000 درهم. غادي نرجعو ونكتبوها سيدي في الطابلو دو رودريسمون دو كلاس. من بعد غاسني نمشي ناخد لي زومبرا ولا لي ديتالون موين تيرم. دابا لقيتهم كاين لي زومبرا، غادي ننزلهم بلو مونطون ديالهم ونحطهم 6000 درهم. و اونفان غادي نمشي نشوف لي ديتا كور تيرم اللي فيهم دابا لي ديت دو فينانسمون و ايتا اللي هي غتكون لو توتال ديالهم 25000 درهم. وغادي نرجع ونكتب 25000 درهم. هكا غادي نكون درت لي دوتو كونطابل كاملين وما فيها باس. الا بغيت نتاكد نرجع نحسب التوتال ديال لي زومبلوا، التوتال ديال لي ريسورس اللي كيخصني نلقى فيه 360000 درهم في لي دو، ويكون عندي ليكيليب باش نبدا بعدا العمليه ديال غودغيسمون دو كلاسمون انا مرتاح. اول حاجه قلنا كنمشيو لها وعينينا مغمضين هو با لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور نمشي نشوف فين جاو ونعرف لو مونطون ديالهم. هنا عندنا زيموبيليزاسيون اون نون فالور 15000 درهم. اول حاجه غندير لهم ايموبيليزاسيون اون نون فالور، غادي نمشيو نطيرهم. غنحيد ناقص 15000 درهم من لاكتيف ايموبيليزي وناقص 15000 درهم من لي كابيتو بروبر، لان ما عندهم حتى شي فالور، سي د لاكتيف فيكتيف. تاني حاجه غنشوفو تاني اوبيراسيون. شنو قالت لنا فهاد لانفورماسيون اكسترا كونطابل؟ قال لك سيدي لي زيموبيليزاسيون كوربوريل ياك peuvent être revendus pour 28000 درهم. يعني معنى اخر قال لك بان لا فالور غيال ديال هاد لي زيموبيليزاسيون ساويه 280000 درهم، الوغ كو لا فالور كونطابل هي 250000 درهم. اش غندير؟ ديرو فالور غيال موان فالور كونطابل هي 280000 درهم ناقص 250000 درهم. وشنو كنلقاو؟ لو مونطون ديالهم راه زايد على داكشي اللي حنا حاطين في الكونطابيليتي ب 30000 درهم، يعني عندهم ان بلو فالو دو 30000 درهم. تريتمون كيفاش غادي يكون؟ غنرجعو طابلو دو كلاسمون دو ريسمون، غنديرو بلس نزيدو هي 250000 درهم راه ديجا كاينه، غادي نزيدو حنا بلس 30000 درهم في لاكتيف موبيليسي. وباش نحافظوا على ليكيليبر غنزيدو لو ميم مونطون في الكابيتو بروبر. سي بون. دابا غادي ندوزو نشوفو لي ستوك. الوغ قالك لي ستوك نو فالون في كو 40000 درهم. قالك اسيدي لي ستوك ديالنا كامل فاش مشى بقى كيقلب فيه بقى يساوي 40000 درهم. الوغ كو في الكونطابيليتي حنا شنو دايرين له 50000 درهم. ما غاتفيدنا عاوتاني غير داك العمليه لي فالور غيال اللي هو 40000 درهم موا الفالور كونطابل اللي هي 50000 درهم. شحال عطاتنا؟ ناقص 10000 درهم. اذا ستوك راه طايح لو مونطون ديالو ب 10000 درهم. شنو غنديرو؟ غنمشيو لي فالور ديكسبلوطاسيون اللي هو ستوك غنطيرو منه 10000 درهم اللي راهي زايده ما كايناش،
وغادي نمشيو لي كابيتو بروبر دو ميم ونطيرو منهم حتى هما 10000 درهم باش هكا يبقى لنا توجور ليكيليب. وبالنسبه لي تيتري فالور دو بلاسمون غادي نمشيو نشوفو في لانفورماسيون ديالهم غنلقاو بان لي تيتري فالور دو بلاسمون بوف اتر سيدي ايميدياتمون، يعني لي تيتري فالور دو بلاسمون بيوعين في المارشي. لا فالور ديالهم شنو هي؟ لا فالور ديالهم هي 12000 درهم. يعني شنو غيوقع؟ غنحيدو 12000 درهم من لي فالور رياليزابل وغادي نديوها لي فالور ديسپونيبل. من بعد غادي نشوفو لوتر انفورماسيون كتقول لك ان emprunt de 15000 درهم vient à échéance dans un mois. اذا ان emprunt اللي هو كينتمي للديتالون اي موين تيرم دابا شنو ولا vient à échéance في الوقيته شحال؟ دون ان موا. اذا ما بقاش كينتمي لي دي طالون موين تيرم ولا كيتاوي لي ديت ا كور تيرم. غادي نديرو ناقص 15000 من دي طالون موين تيرم ونديرو زائد 15000 لي ديت ا كور تيرم. بالنسبه هنا قالك اون ديت فورنيسور دان مونطون دو 10000 درهم نو سورا با ريكلي افون ان نو. يعني واحد ديت فورنيسور كايتسنى الفلوس ولكن ما غاديش نخلصوه حنا حتى المدام. اذا ما بقاتش عندها ناتور تاع ديت ا كور تيرم ولكن ولات عندها اون ناتور دو ديت ا لون موين تيرم. هذا علاش نحيدوها من لي ديت ا كور تيرم موان 10000 درهم ونزيدوها في لي ديت ا لون اي موين تيرم. وبالنسبة لي ديفيدند كيقول لك اسيدي لي 2/3 des bénéfices sont mis en réserve et le reste sera payé aux associés dans 2 mois. كيف ما كنعرفوا غادي نمشيو اول حاجه نشوفوا لو ريزولتا نيت شحال كيساوي. لو ريزولتا نيت د لونتربريز هو 15000 درهم. سي بون. شنو قلنا قبل؟ هاد لو ريزولتا نيت اللي هو لو بينيفيس 2/3 ديالو غادي يتريزيرفو، 2/3 ديالو غيتخبى ريزيرفي. سي بون. و ان تيير هو بيان سور غيكون il va être réparti على لي اسوسي، يعني هو لي ديفيدوند. لان تيير كيفاش نحسبوه هو 15000 درهم مضروبه في 1/3 اللي غتعطينا هي 5000 درهم. وغادي نرجعوا لو طابلو ديالنا باش نشوفوا كيفاش نتريتيوها. بيان سور غادي نحيدو 5000 درهم من لي كابيتو بروبر لانه كينتمي الريزولتا فين كاين في لي كابيتو بروبر، يعني نحيدوها 5000 درهم من الريزولتا نت وغادي نديوها بيان سور لي ديت ا كور تيرم. غادي سي بون. دابا سيدي كتجي المرحله الحاسمه مازال. المهم دابا غتجي المرحله غادي نشوف فيها نحسبوا فيها لي توتو فينونسيي. غادي نشوفوا النوفو توتو اللي ولاو عندنا بعد ما درنا لي غودغيتمون اي لي روكلاسمون ديالنا. الوغ بالنسبه لاكتيف موبيليزي غادي نديرو 265000 ناقص 15000 زائد 30000 غتعطينا هي 280000. عاودوا مورايا بالحساب. 50000 50 ناقص 10 تعطينا 40000. 37 ناقص 12 25000 و8000 زائد 12 تعطينا 20000. 275 ناقص 15 زائد 30000 ناقص 10 ناقص 5000 هي 275000. و 60000 درهم ناقص 15 زائد 10 هي 55000. و 25000 زائد 15000 ناقص 10000 زائد 5000 كتعطينا هي 35000 درهم. هنا كنديروا غير العمليه ديال الزائد والناقص. دابا عاد نمشيو فين غادي نقدروا نفيريفيو واش هادشي اللي عندنا صحيح ولا غلط. واني غير اللمسه الاولى اول حاجه خصها تكون عندنا، يعني هذه ضروري باش نعرفوا ايه لي زوبيراسيون اللي درنا بعدا راهم كانوا لوجيك. داكور لوجيك مازال ما درناش على الصحيح ولا غلط. هو انه يكون عندنا لي زومبلوا صافي تجي غادي دابا غنجمعوا التوتال ديال لي زومبلوا يولي عندنا هو 365000 درهم. كي خصنا نلقاو قدو في لي ريسورس وبعينينا مغامضين. الا كان عندك نمشيو دابا لي ريسورس كنلقاو 365000 درهم، يعني كاين اكيليبر، يعني ان لي زوبيراسيون اللي درنا يسون لوجيك. كنكمل مزيان. دابا غادي نمشيو نشوفوا لو بيلان فينانسي كوندونسي. ساهل غنمشيو حتى هو كيتكون كيف ما شفنا لو بيلان كونطابل كوندونسي سي لا ميم ستركتور. كاين اون بارتي لاكتيف اون بارتي الباسيف. بارتي لاكتيف فيها لي ماس دو لاكتيف فيها لو مونطون بورسونتاج. بارتي الباسيف فيها لي ماس دو باسيف لو مونطون بورسونتاج. عندي التوتال اكتيف والتوتال باسيف. دابا هنا غادي يتبدل كو في لي كومبوزون في لي ريغروبمون. دابا غيكون عندي اون واحد لا لين ثانيه ريزيرفي للفالور ايموبيليزي، من بعد لي فالور ديكسبلوطاسيون لي فالور رياليزابل و لي فالور ديسپونيبل. وفي لا ماس باسيف يكون عندي لي كابيتو بروبر لي ديتالون موين تيرم و لي ديتا كور تيرم. غادي نوليو داك لي مونطون اللي لقينا في لي توتو فينونسي هما اللي غنوليو نحطوهم، يعني كيف
حسبناهم غنحطوهم تما وغنحسبوا التوتال ان 365 الف درهم في لاكتيف و 365 الف درهم في الباسيف. دابا غادي خصنا نحسبوا بيان سور لي بورسونتاج، يعني البورسونتاج ديال كل جروب من التوتال. مثلا تاع الفالور ايموبيليزي خصنا نشوفوا شحال كيمثلوا لي فالور ايموبيليزي من التوتال. ساهل، فالور ايموبيليزي شنو كيتساوي؟ غادي نديرو الفالور المونطون ديالهم، سيدير هو 280 الف درهم على 365 الف درهم نضربها في 100 شحال غتعطينا؟ 76.71%. غنمشيو نحطوه وغادي نحسبوا بيان سور لي فالور ديكسبلوطاسيون اللي هي 10.96%، فالور رياليزابل تعطينا 6.03%، و لي فالور ديسپونيبل 6.30%. لو بلوز امبورطون فاش نجمعوهم بربعه بيوم يعطيونا 100% ضروري. وغادي نمشيو عاوتاني لي البارتي ديال الباسيف، نشوفوا لي كابيتو بروبر شحال كيمثلوا من التوتال ديال الباسيف. هي 275 الف درهم على 365 الف درهم نضربها في 100 شحال كتعطينا؟ 75.34%. وهكا غادي نديرو في لي دي طالون موين تيرم اللي غيخرج لنا لو مونطون البورسونتاج هو 15.07%، وفي لي دي تاع كور تيرم اللي هو 9.59%. وهكا غيكون عندنا لو بيلان فينانسيي كوندونسي اللي كيعطينا واحد النظره واضحه على شنو هما لي كومبوزون ديال هنا خرجنا من بيلان فينانسيي كوندونسي، يعني كل فالور شحال كتمثل لنا من التوتال، شحال لو بوا ديالها، لي فالور ايموبيليزي شحال عند هاد السيد، لي فالور ديكسبلوطاسيون شحال عنده في لي كابيتو بروبر، شحال كيمثلوا من التوتال. وكنقدروا نحسبوا كيلكو راسيو اللي غادي مازال عاد من هنا غادي يبدا كما كنقولوا لي طاب الاخرى اللي غادي يكون فيها لاناليز ديال بصح والاناليز فينانسيي، واللي غنوليو نلعبوا بالارقام باش نقدروا نعرفوا لا سيتوياسيون ديال هاد ديال لونتربريز ديال مسيو مازي كيفاش دايره، واش لو بونكي فريمون يقدر يثق فيه ويعطيه الكريدي ولا ما يقدرش يثق فيه ويصيفطو بحال. الوغ نلقانا ان شاء الله في لا 3 بارتي في الكور اللي غادي نشوفوا فيها لاناليز بار لي راسيو. وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله، ونتمنى اني ما نكونش طولت عليكم وانكم تكونوا فهمتوا بواحد الطريقه اللي هي سلسه ومرحه كيف ما العاده. ومع السلامه، ابيانتو.